بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نخلص مشروعنا اللي بلشنا فيه في المحاضرة رقم 48. هي آخر محاضرة من محاضرات ال float. رح نيجي هسه على ال style، وبدي أجي هون على اللوجو وأحكي له padding من كل الجهات 10 pixel. Save. شو اللي صار؟ بحكي لي هسه اللوجو كان ماخذ 60% وال navigation كان ماخذ 40%. فلما انت زدت ال padding لل logo صار عندك هسه اللوجو اكثر من 60%، فهون اضطر ال navigation ينزل لتحت لانه ما عنده مساحة اللي هي ال 40%، هي بطلت 40%، فهون بيضطر ينزل لتحت. وحل هاي المشكلة علمتك إياها بفيديو منفصل، متذكر؟ فيديو رقم 49 box sizing. بالضبط شو رح نسوي؟ نكتب هون box sizing وأخليها inherit، وأنزل هون أحكي له HTML، بعدين curly bracket، وأحكي له box sizing هي border box. هاي المشكلة انحلت. أكيد برضو متذكر إنه لازم أطبقها على كل إيش؟ ال pseudo element. بحكي له هون after، بعدين before، وهيك إحنا شغالين صح. طيب ممتاز. تعال هسه ننسق اللينكات. بعد ال navigation راح أجي هون أحكي له navigation A معناتها ال link، وأحكي له أول إشي ال text decoration ذكرتها، وأحكي له none، ما بدي يكون في خط تحت اللينكات. ممتاز. برضو محتاج كمان padding من كل الجهات 10 بكسل. بس شو انتبهت؟ هي اشتغلت left و right بس، اما top و bottom ما اشتغلت، صح؟ ليه؟ لانه ال A هي من عناصر ال display inline، فلازم نحولها ل display inline block. بتحس مراجعة للمحاضرات اللي اخذناها في ال fundamental inline block. ممتاز. اخر اشي بدي اغير لون ال text، بدي اخليه اسود، هاي black. ظل عندي شغلة مهمة، بدي أخلي ال navigation تاخذ إيش؟ الحجم كامل أو الطول كامل. سهلة جدا. بجي على ال navigation بحكي له padding من كل الجهات 10 pixel. Save. خليني أجي على اللوجو وأحكي له هنا 15. Perfect. طبعا عشان أكون صريح معك، هاي الأرقام أنا اشتغلت عليها من قبل، يعني الموضوع مش حفظ ولا إنه عبقري، لا لا لا، بكل بساطة أنا قعدت أجرب 10، 12، 3، 4، لما طلع معي إنه أعطي اللوجو 15 وأعطي ال navigation 10 يطلع بهذا الشكل. طبعا إن شاء الله في ال flex وال grid هذا الحكي التغى، حيكون كل إشي متناسق بشكل حلو وبسيط. خلينا هسه مع بعض نشيل الألوان. ما راح أشيل الخصائص، لكن أخليها شفافة transparent عشان أرجع أشيك عليها في المستقبل إذا حبيت. هاي transparent، واللون ال red بدي أخليه كمان شفاف. هيك perfect. آخر نقطة بدي أعمل hover لما أوقف على مثلا أي link، بدي أحكي له هون navigation A، وبدي أحكي له هون hover pseudo class، وبنحكي له كالآتي: ال color بده يكون أخضر، هاي green. ال font size بده يكون مثلا 20. تعال نشوف مع بعض. يا سلام، ممتاز، perfect. آخر إشي بدي أسويه، هاي هي الصفحة الرئيسية، فبدي أخلي ال home بتكون دايما active. طيب كيف؟ بسيطة، تيجي على ال index وشايف ال home بتعطيها class، class، ونحكي له هون active، save، وبتيجي على ال style تحكي ال hover، تحكي له dot active، وبتحكي له هون ال color راح يكون blue بهذا الشكل. هسه انتبهت، أول ما تفتح الصفحة دائما راح تكون ال home هي المختارة بهذا الشكل. برضو ممكن أحكي له font size مثلا خلينا نحكي 18 pixel، save. هيك نكون إحنا خلصنا أول جزء وهو ال header. راح ننتقل هسه لقسم ال footer وننهيه بشكل كامل وسريع لأنه جدا بسيط. نيجي هسه نطبق فكرة ال footer. راح اجي على ال index وهون راح امسح كلمة footer واكتب center. ال center راح تخلي لي اي شيء بداخلها في المنتصف. هون بدي اعمل control V اللي هي خلينا نحكي paragraph، character entity اللي هي خلينا نحكي ال at، عندك هون powered by محمد السيد. save. طيب ممتاز. خليني ارجع هسه على ال style. اول شيء راح اسويها راح انزل تحت على ال footer، شفت ال height راح اشطبها. save. ممتاز جدا. بعد هيك راح احكي له padding من كل الجهات، خلينا نحكي 10 pixel. save. perfect. هيك احنا امورنا تمام. طيب خلينا شوي نزيدها، نخليه مثلا 13. ممتاز جدا. برضو بدي اطلع لفوق، وين ال header؟ اشطب ال height زي هيك، فيش داعي الها. هاي ال header خلصناها. طبعا حتقول لي كيف سويت هذا الاخضر؟ طيب يمكن ما ظهرت معك صح؟ مثلا نجوم زي هيك ما ظهرت معك اللون الاخضر. خليني احكي لك في انه هون extension اسمها better comment. تيجي هون على ال extension من هون مربعات، هي better comment، وبتعمل تنزيل. ساعتها اذا حطيت نجمه هيطلع اللون اخضر. ممتاز. هيك احنا خلصنا ال header وخلصنا ال footer. هسه راح نبلش في ال main. هذا الفيديو برعاية مبين أكاديمي، تقدم دورات عن بعد في مجال البرمجة وال graphic design. راح أسيب لك link التواصل في ال description. أول إشي بدنا نروح على ال index وأضيف الصورة داخل ال image. الموضوع جدا بسيط، بمسح ال paragraph وبحكي له هون image dot forward slash image forward slash محمد، وبعدين هون راح أكتب محمد السيد. محمد السيد جاب لي اياها لحاله. save. ممتاز. عادي جدا. عندنا مشكلة في الأبعاد، باجي على ال style، هاي ال main، هاي ال image profile. ممتاز. احنا حكينا ال width 40% وال height 100%. أنا عندي مشكلة في الصورة نفسها، بحكي له dot image profile، روح لي على ال image أو اختار ال image بشكل أصح، وبحكي له هون ال width 100%، يعني قديش؟ 40%. كيف يعني؟ مش أنا حاكي هون ال image profile العرض 40%، أنت خذ العرض كامل. هي معنى الفكرة. save، هي أخذ العرض كامل. فبدي أعطيه الطول كامل، شو بحكي له؟ height 100%. save. وهيك صار ماخذ الطول كامل والعرض كامل. أتوقع الفكرة صارت سهلة. شفت كيف حليتها بشكل بسيط؟ ليش؟ لأنه أنا مقسم أبعادها من قبل فما تغلبت. ننتقل الآن إلى ال info. في ال info كان في عندي هنا software engineering، team leader front end، وفي عندي لغات HTML و CSS و JavaScript. تعالوا نطبقهم مع بعض. راح أجي على ال index، أحذف paragraph وأحكي له أول إشي H2 software engineering، بعدين نضيف هنا paragraph ونحكي هون team lead front end. طبعا front كتبناها غلط، front بهذا الشكل. ممتاز، team lead front end. كمان في عندي هنا unordered list وبداخلها list item، واول واحدة راح تكون عندنا HTML. بعد هيك بدي انسخها لتحت، shift alt والسهم لتحت، كمان مرة shift alt والسهم لتحت. هون بدي احكي له CSS، هون بدي نكتب له JavaScript، save. وهي ظهرت عندي ال HTML، ال CSS وال JavaScript. طيب ممتاز، تعال ننسقهم مع بعض. نيجي على ال style. اول شيء بدي احكي لك اياها، تحت الصورة في عندك background اللي هي teal، خليها transparent شفاف. بعدين وباجي هون على ال info profile اضيف padding 10 pixel، save. شو كان الهدف؟ انه من كل الجهات اضغطها لجوا مقدار 10 بكسل. خليني اوقف لك اياها وتطلع شو راح يصير. كثير لازقه في الصورة، لما حكيت له padding 10 بكسل بعد عن الصورة مقدار 10 بكسل من كل الجهات، left top right button. ال gray برضو بدي اخليها transparent. في عندنا اللون الاخضر اللي هو متعلق في ال main، برضو خليه شفاف transparent. ممتاز. شايف ال team lead؟ بدي ابعدها عن ال software engineering بمقدار 4 بكسل من فوق. بكل بساطة باجي بحكي له هون info profile paragraph عشان هي فقرة، وبحكي له هون margin top 4 pixel، save. ممتاز، وهي النتيجة زبطت. نيجي هسه على ال unordered list. راح اروح على ال index، وفي ال index هون بدي اضيف class، class، وخلينا نحكي هون dash. ليه dash؟ هسه راح احكي لك. لاني راح احول النقاط الى شحطات اللي هي dash. باجي هون بعد ال info profile paragraph بحكي له unordered list dot dash، وهون هاي curly bracket، بحكي له اول شيء margin top 10 بكسل. ممتاز. بعد هيك بدي احكي له شفت الدوائر؟ بدي اشيلهم، list style type، واحكي له none، ما بدي ولا اي style. لو طلعنا على التصميم راح تنتبه انه ال HTML وال CSS وال JavaScript كثير لازقين ببعض. تعال نعطيهم padding. طيب كيف؟ برضو الموضوع سهل، unordered list dash. اكيد راح تسالني ليش تكتب unordered list؟ نكتب dash لحاله. الفكرة كالآتي: لما يكون مشروعك كبير أنا بفضل تكتب ال element لهذا ال class عشان تفهم إنه هذا ال class خاص بهاي ال element بهاي ال tag، عشان تكون أمورك أبسط. حتى لو شلتها عادي، لكن أنا بفضل هاي الطريقة عشان لما أرجع بعد سنة على المشروع أعرف شو فكرة ال dash. بعدين بحكي له جوا ال dash في عندي أنا list item، وهاي curly bracket. بحكي له بكل بساطة padding من كل الجهات 5 pixel، save. ممتاز، هيك صار الشكل جدا مناسب. خلينا هسه نضيف مع بعض اللي هي الشحطة. كيف راح أضيفها؟ الموضوع جدا بسيط، unordered list dot dash list item pseudo element، وبحكي له before، يعني قبل ما تبني ال HTML وال CSS وال JavaScript تعال نضيف هاي الشحطة مع بعض، content وهاي dash، save. وتعال نعمل space مع بعض، هاي space، save، perfect. هيك احنا امورنا تمام. خلينا نحكي هسه انه انت تعلمت ال entity، تذكرها؟ هتقول لي صح، علمتنا اياها في ال HTML. طب هل نقدر نطبقها في ال CSS؟ بقول لك بتقدر. طيب كيف؟ راح تلاقي في ال description هذا ال link اللي هو عبارة عن 3W School، اللي بيحكي لك عن ال CSS entity كيف تستخدمها. الموضوع جدا بسيط، هو معطيك ال character، معطيك الرقم، بس بتحط قبل الرقم backslash والموضوع انتهى. يعني احنا مش عندنا dash، هيا شو رقمها؟ 202D. تعال نطبقها مع بعض. ال dash بدل ما اكتبها زي هيك بكتب backslash 002D، save، ما تغير اشي. طيب ال space ما في داعي انك تكتب فراغ زي هيك، في طريقة افضل وهي ال space عبارة 2020، نحكي له backslash 2020، save. هيك افضل بكثير، وانا حبيت اعلمك اياها عشان تعرف كيف تستخدم ال entity في ال HTML وكيف تستخدم ال entity في ال CSS. لو رجعنا على ال HTML index، هيك احنا بنستخدم ال entity في ال HTML at copy semicolon، وهيك نستخدمها احنا في ال CSS. اتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. طلع عندنا اخر جزء في المشروع وهو ال sidebar. تعال نبدا فيه. اول اشي انا ضفت لك هون داخل ال image عندك CSS، هاي الصورة، وعندك ال GitHub، وعندك ال HTML. احنا في ال sidebar راح نضيف هون الكورسات اللي نعطيها، تمام؟ راح يكون في عندنا صورة ال course وبجنبها اسم ال course وال link ال course. فتعال نبنيها مع بعض ونفهم كيف راح نسويها بشكل بسيط وسهل. راح نيجي على ال index داخل ال side، بكل بساطة بحكي له unordered list، وبعطي ال unordered list class وبحكي له course. داخل unordered list بحكي له list item. داخل ال list item راح اضيف انا هون image. ال image هاي اول واحدة حكينا GitHub. هون شو بكتب؟ بكتب ال GitHub، GitHub بهالطريقة. برضو كمان ممكن نحط أول حرف capital زي هيك. هتنتبه إنه حجم الصورة كثير كبير حتى خرب لنا التصميم. هروح على style، هون بدي أضيف comment وأحكي له aside هيك أفضل بكثير. طيب شو راح أحكي له؟ Unordered list dot course، بعدين بحكي له عندك image، هاي ال image اعطيها width 50 pixel، save. هيك افضل بكثير. ممتاز. انتبهت هسه هون انه احنا في عندنا dot هي ال list، هتقولي انتبهت عليها، تعال نشيلها مرة واحدة. Unordered list course، بعدين بحكي له list item وبحكي له هون list style type none. ممتاز. هيك شلت ايش؟ النقاط اللي راح تكون على unordered list. نرجع على ال index. بعد ال image راح اضيف اسم الدورة وال link. هاي control V جبتها بشكل سريع. خليني اكبر لك شوي الكود. فانت هون شايف عندك header for git and GitHub، هون في عندك link ال course بهذا الشكل. شو راح نسوي؟ بكل بساطة حنسخها زي ما هي 3 مرات، وكل مرة حيكون في عندنا معلومات جديدة. هاي زي هيك copy، بعدين control V، هاي راح تكون عبارة عن HTML. هون نكتب كلمة HTML، وهون نغير ال link بهالطريقة control V. هاي ال HTML وهاي link ال HTML. أنا قاعد بنسخ الكود بشكل سريع، تمام؟ خلينا نكررها كمان مرة. الصورة حتكون عندنا CSS save، وكمان نغير هاي نحكي له CSS. خليني اختار ال link بشكل كامل واعمل control V. ممتاز. شو سويت انا هسه؟ عملت unordered list. في عندك هون الخاصة في ال GitHub، في اسوي لك comment زي هيك، هاي GitHub. هون في عندنا HTML، هون في عندنا CSS. تعال نشوف التصميم مع بعض هسه. ممتاز، حط لي اياهم كلهم تحت بعض. اجي على ال style، ال blue خليها transparent شفافة. جميل. الفكرة كالآتي، الصورة راح تكون عبارة عن float left، صح؟ هتقول لي صح. هاي float left. شو انتبهت؟ كل العناصر صارت around حول الصورة، يعني ال header four وال link صاروا حوالين الصورة، نفس الشيء تكرر هون. طيب شو راح اسوي؟ طيب في نقطة مهمة، شايف هون معلومات ال course، اسم ال course وال link، مش الأفضل إني أحطهم داخل section؟ هتقول لي كيف يعني؟ باجي بحكي زي هيك section، وبضيف ال header four وال link بداخل ال section، وبعمل control V، وبحكي له هون هذا ال section class نعطيه اسم واضح info course. باجي هسه على ال style بعد الصورة شو بحكي له؟ dot info course، وبحكي له زي هيك float left. شو اللي سويته أنا بالضبط؟ أنا بحكي له الصورة على اليمين وبرضه الكلام على اليمين، عشان هيك صاروا كلهم ورا بعض. طب بدنا نعمله، مش علمتك أنا سابقا لما تعمل float left لأي عنصر لازم تعمل clear؟ هتقولي آه صح تذكرت. هقول لك ممتاز، هاي الصورة float left وهاي الكلام float left. بعد ما تخلص ال list item شو لازم تعمل؟ clear لل list اللي بعديها عشان تنزل لتحت. هتقول لي أنا مش فاهم كثير عليك صح؟ بقول لك الموضوع جدا بسيط. بكل بساطة تيجي هون شو بتحكي؟ Unordered list course list item after، يعني بعد ما يخلص بناء ال list item شو نسوي؟ بكل بساطة clear both، لا left، لأنه أنا بس حكيت له الصورة left، وحتى ال info الخاصة في ال course برضه left، ما حكيت له right. وبرضه كمان لا تنسى ال content خليها فاضية. وأهم نقطة راح يكون في عندنا ال display inline block. save. تغير إشي؟ لا. تتذكر شو حكيت لك أنا؟ راح أسوي clear left صح؟ لكن أنا بدي أنزل كل واحدة على سطر. ال inline block هي بتشبه ال inline، لكن بقدر أعطي top و bottom، padding أو margin صح؟ فالأفضل مش inline، الأفضل block، و block حينزل لي كل واحدة على سطر. برضو عشان نعطي margin من تحت شو راح أسوي؟ شايف ال list item مالها؟ بحكي له margin bottom، بحكي له هون 10 بكسل. بيرف. خليني بس ارجع ال index، بدي اضيف ال section عليهم كلهم، فهي copy واجي هون على ال HTML control V، بعدين ما انسى اني اسكر ال section، هو لحاله راح يسكر. ممتاز. وهنا كمان CSS control V، وباخذ هاي control X زي هيك، وهاي control V. اتاكد انك انت باني صح، فراح ارجع اشيك هون، هاي section وهي نهايتها، هيك احنا امورنا تمام 100%. راح ارجع على ال style، وهنا عندي في ال info course هو ال section عملناه مع بعض، بدي احكي له padding top و bottom 10 بكسل، وال left وال right 0. Perfect. ممكن نخليها مثلا 2 بكسل. ممتاز. ممكن نخليها 5 بكسل. 100% امورنا تمام. لحد الان احنا امورنا واضحه وسهله وبسيطه. وهون شو تسوي؟ انسق اللينكات. بعد ال info course شو راح احكي له؟ dot info course، بعدين اي link بداخلها. طب متذكر من هي info course؟ هي ال section، هي ال section info course بداخلها ال link. بحكي له والله يا صديقي color blue، يكون لونها blue. Save. ممتاز. وبرضه بدي احكي له هاي copy زيك على السريع، وهاي control V، بدي احكي له متوقف عليها اللي هي ال hover، احكي له يصير لونها مثلا اخضر green، ال text decoration none، بديش خط تحتيها يكون، برضو ال font size خلينا نحكي 20 بكسل. تعال نشوف مع بعض، وقف عليها يا سلام. طيب تكبس على اي واحدة فيها راح تفتح لك ال course الخاص بال GitHub وال HTML وال CSS الموجودة عندنا على القناة. خلينا نسوي ملخص سريع. احنا خلال السبع محاضرات بال float تعلمنا ال float بشكل كامل، وتعلمنا كمان افكار زي مثلا box sizing، ال margin collapse، وبرضه طبقنا مشروع كامل تعلمنا فيه خصائص ال float، ال left وال right، وكيف كمان اعمل clear، وبرضه راجعنا الافكار اللي تعلمناها في ال fundamental. انا عارف انه هم مش مشروع كبير انت كان نفسك تبنيه، لكن احنا في هاي الدورة ما بركز انه نبني مشاريع كبيرة، بنركز اني اراجعك بالافكار اللي تعلمناها سابقا عشان تحس انك انت فاهم الفكرة 100%. لكن ان شاء الله في المستقبل راح يكون في عندنا قوائم تشغيل لمشاريع نبنيها من الصفر وتكون مشاريع احترافية، لكن كل إشي بوقته حلو. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة راح نبلش نحكي فيها عن ال flexbox، ويعطيكم العافية.